يبغوها من سيناريوهات ورب تعبان خلاص ما عاد بتابع ولا بحضر اي مباراة. يا رجل ايش ذا السيناريو يا اخي؟ ليه يا اخي ليه يا اخي؟ والله شوفوا يا جماعة الخير، الحركات اللي يسويها عبد الباسط في مباريات الهلال بس خليني اشك انه بايع المباراة وداخل عشان يخرج. يعني مو معقول يا جماعة الخير كمية التخاذل اللي في ذا اللاعب، اقسم بالله مو طبيعي مو طبيعي يا جماعة الخير، قاهرني من جوا. وبعدين يا جماعة الخير خليني اكون معاكم صريح، فريقك ماسك رتم المباراة، سيطرة، اداء، هجوم. طبعا اي مدرب في العالم يحاول ينزل عناصر هجومية يضغط على الخصم اكثر عشان يأمن النتيجة، الا ماتياس يا جماعة الخير فريقه ضاغط، مسيطر على المباراة، مسيطر على الرتم، يروح يسحب المهاجمين كلهم، ما يبدل مهاجمين عشان يضغط على الخصم ويأمن النتيجة بهدف ثاني. ماتياس يسحب المهاجمين ويدخل لك مدافعين، من كثر المدافعين اللي دخلوا انا ماني عارف كم مدافع دخل. الله يرضى عليكم، هذا ايش جالس يسوي؟ ابغى اعرف وظيفته في النادي الاهلي، هل هو المراوغ؟ لا. هل هو الهداف؟ لا. هل هو يتميز بالتمريرات؟ لا. طيب انت لاعب مركز 10 ليه؟ ما عنده اي ميزة تخليه يلعب بهذا المركز. 30 مليون يورو يا جماعة الخير ضاعت هباء منثورة بهذا اللاعب. صدقوني يا جماعة الخير، الشمعة المضيئة في النادي الأهلي إلى دحين رياض محرز، هو اللي يهون علينا في كل مباراة. 4 أجانب اللي يستحقوا إنهم يلعبوا للنادي الأهلي، أولهم رياض محرز وثانيهم كيسيه وميندي وإيباني، غير الأسماء اللي ذكرتها كلهم شيلهم وقشهم برا. وبرضه يا جماعة الخير عشان أكون منصف، ديمرال اليوم بدع. عموما هارد لكم يا ملوك، صراحة كنت أتوقع الفوز، لكن ما نقول إلا حسبي الله ونعم الوكيل يا عبد الباسط. لو في واحد من مسؤولين النادي الأهلي يتابعني، أتمنى ما أشوف اللاعب هذا في النادي الأهلي قبل ما يرجع جدة انهاء عقد على طول. مبروك للهلال، معوضين خير يا ملوك. في الختام صلوا على الحبيب، قلبكم طيب، لايك وشير وادعوا لي بكل خير، في امان الله. بالله يا جماعة أنا ألوم مين؟ ألوم مين في المباراة؟ تعبت يمين بالله، تعبت من الفريق ذا، أنا تعبت. بعيد عنك محرز وكيسي هذول اللي احنا بس نرفع فيهم. وقت البلنتيات ليه ما تروحوا تشوتوا الناس؟ كويس انه فيرمينو سلكت معه ولا كانت بتضيع. ناهيك عن المدرب اللي الدقيقة 66 بعد الهدف راح يقفل، حط الفريق كله دفاع، سوى دفاع مطلق، لو في بعد الدفاع المطلق بيحط جدار كمان. بعيد عن هدف متروفيتش، عبد الباسط انت هذه مو اول مرة، هذه مو ثاني مرة، هذه ثالث مرة، تعرف هذه ثالث مرة متروفيتش يسجل من قدامك وبنفس الطريقة. هب ايش تبغى؟ يا عيال انا ما ابغى اسب، في البداية مبروك لكل هلالي، استحقوا الفوز. ليش استحقوا الفوز؟ مو لأنهم لعبوا أفضل، لأنهم هم أخذوا من المباراة الشيء اللي هم يبغوه، نقطة. أخذوا التأهل. عزيزي الأهلاوي حرام عليك الآن تسكت، حط اللوم على طول على فيرمينيو، لا تتفاهم، لا تشوف مين أخطأ مين ما أخطأ، لا تشوف شيء، على طول هو غلط، حط اللوم على فيرمينيو. أرجع وأقولها، بهذه النقاط اللي أنتم مستصغرينها الهلال قاعد يحقق. إيش هي النقاط؟ الهلال كل لاعبينه أقوياء وخبرة. انت قاعد تلعب لي باطفال. مين اللي الى الان يبغى فيجا يستمر على حساب فيرمينيو؟ كيف تخلي لاعب لسه؟ والله عيال جاتني ضيقه، مو لانه انهزمت، لانه انا كنت افضل في الملعب، بس الهلال فاز باشياء بسيطه جدا. احنا بدايه موسم كاس السوبر، المباريات كلها قادمه، الدوري السعودي، الاسباني، الانجليزي، اي بطوله في العالم بافضل جوده وافضل سعر، مالك الا فيرست تي في، الرابط في البايو. نقطة التحول الهلالية ياسين بونو، لازم تعرف هذا الشيء، ومن يوم ما وصلت بلنتيات أنا كنت عارف إنه الأهلي ما حيتأهل. مسوي تفهمه ما أخس منك إلا هو، أقسم بالله إنه أنت كمان حرام تلبس تيشيرت النادي الأهلي. حيجوني شبيحتك دحين والمصممين والناس اللي يصمموا لك المرجلة والتدخلات حقك. يا رجال أنت غير البلنتي اللي ضيعته، أنت كورتين رأسية ما تيجي لأي أحد في العالم إلا يسجلها، ضيعتها. واحدة جليتها وضربتها بكتفك، والثانية ضربت لي رأسية ما أدري كيف. حنكمل كلام كثير في البرنامج الأصفر، رابط في البايو. مبروك هلالية. انتهت مباراة الهلال في السوبر، مبروك الهلال، هارد لك لنا كأهلاوية. الفريق كان فايز 1-0 إلى آخر 5 دقائق تقريبا. المشكلة إنه تراجعنا بزيادة، صح إنه في نقص وإنه لسه عناصر مرتبلت وإنه الفريق مو جاهز، بس تراجعنا بشكل الأهلي لعب مباراة كويسة قدام الهلال، كان ند للفريق الهلالي، ضيع هدفين. عجبني اللاعب باسم الحريجي، كان
هو نجم المباراة، هو وكيسيه ومندي. رياض محرز ما كان موجود، ما كان يلعب معنا، أظنه كان حكم. يا جماعة أنا سؤالي، فريق فايز وقربت المباراة على الانتهاء، بقي 6 و5 دقائق من الوقت الأصلي، ما تقدر تقتل اللعب وانت عارف انه الهلال فريق يحارب الين اخر ثانية؟ يعني انا اعتقد هذه بديهيات. اي ادمي لعب كورة او يتابع كورة لما بقي لي 5 دقائق 6 دقائق العب بالوقت، خلاص لا ابغى هجمة ولا هجمة تبغاني، اضيع الوقت. 5 دقائق ما قدروا لعيبة الاهلي والمدرب يضيعوها عشان يفوز. اقسم بالله يا جماعة اللي صار مو طبيعي، حرفيا اللي قاعد يصير مع الاهلي مو طبيعي. قرار ماتيس الغبي في التبديل ومدخل عبد الباسط اللي هو في جهة والكورة في جهة، ويوم يجي البلنتيات ينزل فيجا وإيبانيز وسايب كيسيه وسايب محرز اللي هم من افضل المسددين واللي شاتوا في محافل كبيرة وشاتوا في نهائيات وبطولات عالمية وما ضيعوا. قدام مين؟ قدام بونو، افضل حارس حاليا في العالم، من افضل الحراس اللي جو في التاريخ من ناحية تصدي البلنتيات. تخلي فيجا وإيبانيز يشوتون على بونو؟ حرفيا اكثر انسان يتحمل خسارة الاهلي اليوم، باستثناء طبعا الإدارة السيئة أصلا اللي ما خلصت مع أي لاعب، ونازلين مباراة مهمة، تشكيلة سيئة، ما في أجنحة وما في لعيبة يلعبون، ما في صفقات. حرفيا أكثر إنسان يتحمل الخسارة ماتيس. أنت قدام بونو، قدام أفضل حارس ومن أفضل حراس التاريخ من ناحية ركلات الجزاء، تروح تنزل لي أول واحد بوبي، وبوبي كان كويس، اختيار كويس، بعدها تروح تنزل لي فيجا وبعدها إيبانيز. طب سايب كيسيه ومحرز ليش؟ سايب لعيبة في أنديتهم كانوا يشوتوا، كانوا في أنديتهم الأوروبية اللي من أفضل أندية العالم يشوتوا. حرفيا سبب الخسارة ماتيس اللي سواه في اختيار تنفيذ ضربات الجزاء كان جدا سيء، ما نعرف شو نقول. الهلال يفوز على الأهلي بركلات الترجيح ويصعد لفاينل السوبر السعودي. مباراة كبيرة، مباراة رائعة، مباراة ممتعة، مباراة عمل فيها الأهلي مباراة كبيرة. قدم رياض محرز واحدة من أروع مبارياته مع الأهلي، ولكن تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن. خبرات الهلال، لعيبة الهلال بتعرف تكسب، الهلال بيعرفوا يلعبوا في الأمتار الأخيرة. تقدم الأهلي في البداية في الدقيقة 66 عن طريق البرازيلي روبرتو فيرمينو بعد جملة رائعة جدا، وفدت المباراة على هذه الوتيرة. ضغط قوي من الهلال ودفاع من الأهلي، ولكن الهلال واللحظات الأخيرة يقدروا يعودوا النتيجة عن طريق النجم متروفيتش ينجح انه يعادل النتيجة، وتصبح النتيجة 1-1 في آخر لحظات المباراة. الهلال فريق قوي، الهلال فريق كبير، الهلال ما بيأس، الهلال بيلعب للآخر، وده اللي حصل فعلا في مباراة النهاردة. المباراة بتروح لشوطين إضافيين، ولكن يجي هنا دور مين؟ يجي هنا دور النجم الكبير واللاعب الكبير جدا جدا ياسين بونو.